السلام عليكم، مرحبا بكم. سوا تشوف معكم. Voilà le quintet du jour ديال samedi, Inch'Allah. Voilà. Bon, on va commencer avec le 1. Le 1, Delrovedaki. Delrovedaki, c'est un très bon cheval. Il faut faire très attention. Il a des courses A, des courses B et dernièrement un groupe. C'est un bon cheval. Le 2, Ardent Duclos. Mathieu Abrivard, bien sûr, non déféré. Il ne court pas non déféré, donc c'est non. Le 3, Clark Soto, c'est un bon cheval aussi. Seulement, ça voit, il n'est pas. Avec Martin. 5 ديال لي كانتي دو سويت تيجي فيهم 5 كانتي. ديجا لو شوفال ني با ديفيري، دونك انا جو ليس دو كوتي. كذلك باد بوي دو دولار، هذاك سيلفيان روجي. باد بوي دو دولار باش كان تيمشي ليه نيفا سي تري تري بيان، ولكن ديفيري ديك تاعو. دونك نو. لو 5 شيكا دو جود. لو سول افونتاج لهاد شيكا دو جود سي لي 25 متر و 50 متر بيان سور على ترادرز. دونك هادي هي اللي تتخلي عندها حظوظ شيكا دو جود باش تكون في لا كومبينيزون غانيونت. لو 6، دونك لو 6 Ange de Lune, Mathieu Abrivard, il prépare autre chose. Ange de Lune, ماشي هاد الكوسه ديالو، جو بونس عنده شي وحده في ماي، لو 22 دو ماي، 22 ماي يمكن عنده شي وحده. دونك بيلافيس سي بوسيبل، تري بوسيبل. Elle est de faire des antérieurs fait terrain, donc ممكن accrocher une 5e place sans problème, 4e place, et même mieux. Azidiliar, elle est vieux, mais il garde toujours des capacités, des aptitudes extraordinaires. Il ne lâche pas le morceau facilement, il prêche à l'akhir. Donc faut pas jouer avec le 8. Le 9, Blé de Gérard Ranian, il a prouvé que c'est un très très bon cheval. Mais la Klingame qui lui barre la route d'abord, il n'est pas dépéré. Klingame, donc Blé de Gérard, il a l'occasion de remporter le quintet. Tony Gio, il n'est pas dépéré, c'est bizarre. Deuxième, Ziana, je me souviens très bien, Khadis Biajumlia, كان غادي ب 23. دابا مني مدفريش خاطر يهرب منه، وكان دار واحد نون بارطون كذلك حتى هي تخلي بنادم يتشخوش شي حاجه عند العود. دونك انا بالنسبه لي هذا هو الباري. توني جيو بو فير 5، ولكن انا حيدتو. هذا هو الباري. كلينغام انا جو بونس بان لو شونجمون ديال لا كونفيغوراسيون يقد يكون عنده تاثير عليه، يقد كاع ما يجيش حتى في 5، يقد الا جا انا مونافي يجي 5. انا حيدتو في الكومبينيزون ديالي، لا بيان سور حيدو. l'ordre باش تلقاه سي ديفيسيل، دونك جو تاتون ان ديزوردر يكون فيه ان توكا. 12 ديليا دو بوميرو مزيانه، حتى هي تيمشي ليها نيفا شحال مختاره وتيجيبها، ولكن ني با elle aussi ني با ديفيري. on n'est pas sûr بانها elle est prête ou non. انا جو بونس بان une 5e place motivante qui va la motiver pour d'autres engagements غادي تكون rassurante بالنسبه لسيلفيان روجي. دونك انا سنغارديها. ترادر كذلك جو لو غارد pour la 5e place. S'il y a une surprise, peut-être il peut faire mieux. Donc la combinaison ديالي الإخوان لا فوالا. أنا بالنسبة لي لو تيتر ديال هاد لا كورس سي اون كورس دوبورتينيتي، اللي بانت ليه لوبورتينيتي يعني الفرصة تحت ليه غادي يبغي يدخل فيها. البري مزيان، اللي عنده انجاجمون مزيان غادي يبغي يستغل الفرصة، سيتادير لي ليميت دو ريكول تا هما يبغيو يستغلو. دونك بالنسبة لي، ولكن مون تيكي أموال اللي غادي يلعب هو التحتاني 9 1 7 5 إكس 11 12، وهكذا يعني كانت بعجالة يعني هاد الاطلال على لا كورس. هذاك الطابلو رانا نقدمو نساو الاخوان، مثلا هذاك لاكولون الاولى الكلاسمون ديالو ديال لو شوفال لو ريكورد ديال لا ديستانس. ملي تنقدروا نلاحظوا بان كلينغان هو لو بروميي، تابعو توني جيو، تابعو بلي دوجار اكسيتيرا. الكولون الثانيه لو ريكورد لو باركور، سيتادير 2850 في هذا لو باركور 25. داك الكلاسمون ديالهم. التروازيام كولون سي لو ريكورد ابسولو، سيتادير لا موين ديال لو ريكورد ديالو ملي تيكون تيجاري. والمسألة الأخرى سي لو نون ديال لي زونترينور بور ديتيرميني لي زيكوري ديكلاري نون ديكلاري. بيان سور هذيك لا كولون الأخرى سي ليكار ديال لي كورس كاملين، والاخر ليكار في الكانتي فقط. تلاحظوا هذاك مارتان 5 ديال لي كانتي تيكون فيهم، دافيد بيكار 4 ديال لي كانتي تيكون فيهم الخاين، بازير لي 2 كانتي تيكون فيهم الخاين، واللي عنده ليكار هو ماتيو ابريفار 5. كذلك عند سيلفيان روجي 4 كانتي ما تيبانش فيهم، كذلك عند مارتنز 6 كانتي ما تيبانش فيهم. هذا هما ماتيو ابريفار ني با بري، مارتنز ني با بري، سيلفيان روجي اللي بقى ب 4 كانتي ما بانش. اون سيبوز بانه سينو ما يجيبش جوج للخير، ديجا علاش يجيب جوج للخير؟ دونك هذا هو التساؤل. دونك il croit à l'un d'eux بانه يدير لا 5 بلاص، وما تيلعبوا حتى على 7 بلاص. تنتمنى نكون ساعدت الاخوان الاصدقاء ديالي، اللي تعرفنا اللي ما تعرفناش مرحبا، والسلام عليكم وواحد سعيد للجميع.